خوالك كي بقيتي؟ شوية عبد. شوية شوية شوية. قول لي، مشيتي كنت عند الطبيب اليوم ياك؟ آه، قال لي خاصك عملية. شنو؟ إلهي، عملية بشحال؟ أنا راه عارف العملية الثمن وما صح. راسي واش فارق عليا عبد. تقول لي بشحال العملية؟ قال لي عملية خاص ديرها قليلة، خاص 7 مليون ولا 8. راه قال لي راه حش لي ركابي ديالي حشوا لي. انت ما خدامش، انا ما خدامش باش نجيب لك هاد الفلوس انا. ما غنجيب حتى شي حاجة. المحسنين ولا دير شي حاجة عبد. واش حنا نقدمشو على المحسن؟ راه كنحشمو. انت حنا زعما صاحب بو مخلينا صاحب ولاد اصل كلبنا ياكلنا. راه بعد ما نديرو خو عبد الرزاق، مكتوب الله خو عبد الرزاق. انت صراحة ما كيبقى حتى حل، ما كيبقى لك حتى حل. صافي حيد، انا نمشي نشوف اش ندير. سير اخو عبد الرزاق، سير، راه نوقف على رجليا ورد لك داكشي كامل اخو عبد الرزاق. الله يدير لك فيها الخير. سير اخو عبد الرزاق، الله يسهل عليك. مزيان مزيان. قول لي والد. ما حاسناش هاد الفلوس، ولكن كاين واحد خونا غادي يتقدم من عندك. كاين شي واحد دوزو ليه عارف يصويني فلوس حيت باغيها كاش. فلوس عشيري، عندك فلوسك كاش عشيري، ما كاينش دبر عليه. صافي يدك تما تت. صافي عشيري. صافي عشيري. على مولانا. حيد اديني عنده. نديك عنده. يلا نزل الموتور من الدار ونمشي. والله على مولانا. صافي عشيري. ما كاين مشكل. هذاك خونا اللي عطيتيه السلعة تعرفيه مزيان؟ كنعرفو مزيان، مال. Confiance. Confiance. والفلوس امتى غيجيبها لينا؟ وقال لي شي يومين ولا 3 ايام. حتى من يومين ولا 3 ايام؟ واش حنا هاد السلعة كنزرعوها في السطح؟ حتى راه كنمشيو حتى حنا كنحط فلوس خذ السلعة. حنا غنبقاو ناشرين 3 ايام، راه نبيعوها حنا هنا. الا كان 3 ايام عاد غيجيب لنا الفلوس. واحد ما اكدتش عليه انايا. انت كنتي تاكد عليها صاحبي، اش غاد الخدمة ديال المرض؟ وراه قال لي فين ما وقت اللي احتاجي شي، قلت لي صافي خليني نتشاور مع ال patron ونقول لك. فاهم، غندور مو على راسو. ما تسنينيش، ما مقطعش الرجوع، حياتي مخبلة بحال شي les écouteurs، وما قديش نكذب عليها وكنقول بقاي انتي وديني بعيدة شيفور، واحسن حاجة دير غير تنساني. هاني. واحد الموتور ناضي عشيري. فين هو هاد الموطور؟ ها هو داير لك خونا هذا جبتو لك، تفاهم هو ودبر عليه. يعني انا جايب لي سكوتر باغي نمشي. الموتور ديال الخدمة. يلا دور دور دور. عشيري. تحيد واحد الدقيقة، صافي سير بحالك. هاي سير شوف لي الموتور هاي. شحال باغي فيها الطيريجه؟ ان شاء الله عطيتيني فيه السي، راه موتور هذا ماشي طريق. انا غنحطوها في الدار، الدري الصغير يتسخر بيه ويلعب بيه. انت محتاج فلوس اللي عطيتيني، الله يجازيك، لقيتيني محامسر وخاصني فلوس ديال بصح. شنو غير الفلوس ديال بصح، شنو غدير بها؟ خويا دري خاصو عملية، خويا الكبير. هو والله وانا كاين انا وياه في الدار. ما عندك لا والدين لا والو؟ والو ماشي. شحال هاد العملية، شحال خاصها ديال الفلوس؟ خاصها بزاف ديال الفلوس. ترى واخا بزنازه، انا راه قلبي بيض اصاحبي، كنشفق على بنادم اصاحبي، وحق ربي الا كيبان لي عزيز عليك هاد الموطور. والله تا عزيز عليا راه. انت غندير معاك مزيان، غندير معاك مزيان، ما تبيعي ما والو، غادي انت غتخدم معايا. نخدم معاك؟ باش نخدم؟ غتخدم معايا، غتكون راجل وغتخدم معايا وغنديروا العملية لخوك وغيولي فيه خير وعلى خير. كيفاش زعما تبقيتي؟ واش قلبك قاصح؟ كتبان ليا بوجهك ملك، ما عندكش الاصل، انت اللي غتخدم معايا. انا نخدم معاك من دابا نخدم، ولكن الفلوس بان نوجدها في هذا هي. حتى يومين غنوجد لك فلوس العملية. حتى شحال ديال عندك شي 200 درهم دير خويا دري بعدا الدواء، عندي ليها الدواء راه العملية باقا. تعرف اش دير؟ كيف كنمشي انا وياك باش تيقني. لا شفتيني غادي بوحدي ما دير شوفة خايبة، عسراني طلعو شميش بلا ما نحسب لا لي سخينة، بلاش بلادي عسلو التريطوار والزناقي ولاد الدرب. وصلتني بريال الدار، كسيني فيها كوماندار. ليها وكاش نحضر ليها وكاتب ليا فيها وكاش تحضر ليها وجروني من ودنيا وصحابي ضحكوا عليا وجروني من ودنيا. تسناو فينا. تعطلتوا. ناس حيوان هادو. واعرين الدراري، تمسكونا نعطيكم حشيش فابور. لا وقفوا مسكونة مهمومين، وهذا خوه مريض. شي حاجة بحال هذيك. شي حاجة بشهر من هادي. وصلتني بغيا للدار مكسيني فيها كوماندا، وصلتني بغيا للدار ومسيني فيها كوماندا، وكاتب ليا فيها وكاش نحضر ليها، وكاتب ليا فيها وكاش تحضر ليها وجروني من ودنيا وصحابي ضحكوا عليا. صافي عيال، طيب صافي عيال، تستحلي شي. والله الا تفوجوا علينا برا. والله تبارك الله تفوجوا عليكم. علينا الخوت، والله. وحق الله غنعطيكم مزيانه اللي تما. الله يعين واحد قرب شهادة يعين. تلا عندنا شفر شيخ احنا هاك ابو مارلك. كاين عشيري. هاك اخويا. كاينين الدراري كاينين، هادو ما توقعوش جوج داير علم الله كنت توقع. تا كتسالوا بالليل، بالليل كتكونوا مسالين، غنجيو نزاو معاكم خلقوا. كبعيه نغيروا. هادو هما الدراري زوينين، خاصنا نترافقوا. وصلتني بغيا للدار مكسيني فيها كوماندا، وصلتني بغيا للدار. اخويا، انا اليوم جبت لك الدواء نفرحتك. يبان لي مكرفس هاد خو هذاك. ويلي ابو عياد، هاد الدواء ها هو كاع ما بزاف. تا فيه الشيشة تا مريض، كيبان لك الله كلشي كارو. عياد، خلي الفؤاد ريح اصاحبي، اخو هذا هو اللي غيتكلف لينا باش نجمعوا العمليه. ترى انا اللي غندير لك العمليه، انت شي كتهدرز. طبيب هذا. اكثر من طبيب. احسن من الطبيب، الطبيب مازال كاين شي يقول لك طبيب. العمليه، هذا هو اللي كيطبق العمليه. عشقوني انا، عشقوك انا، عشقوك. غنعطيك كتبان لي بحالك اصاحبي، كيبان لي مكرفس اصاحبي هذا، لو خديت ليه العملية غيبقى بحكاني، خاصو يموت هذا، غيبقى مكرفسك وحق ربي، غتمشي تخسر فلوس العملية ويقدر ما يصحش. ها. وخاصك تخرج تعول على راسك. سوا السيد، راه ملي كان صحيح، ملي كان صحيح راه ما كان كيخصني شي خير. تعرف راسك ساكنة في كاريان ومرضى مرضى خايبة الله عياد. هادو شوية عياله كضربني في ودنيا. واش نكذب عليك نقول لك راك حالتك بخير وانت حالتك ما فيها ما يتشاف؟ خرج يا صاحبي شقال راسك. عياد، العملية ان شاء الله وغيولي مزيان وغتشوف كيولي واحد اخر. انت راه تخاف تضرب عليه العملية وما يصحش، هذا راه ميت. لا، لا، تستانف. يصح، ان شاء الله يصح. خرج يا صاحبي برا، ما بقاش حال فمك بحال الضبع، خرج ضربك الشمس. شنو فيها عيال؟ وعيان. دابا حنا كنعاقبوها الهضرة، نخرجوك حنا، نخرجوا ندبروا لك على فلوس العملية، نخرجوك ندوروك. خلوني انا عسى. بقى ناعس. انا ناعس، غتشوف اقرب وقت غنديروا لك العملية. صافي. ويلا صاحبي. غندوز لك. صافي. صافي. جبت هاد الدواء. ان شاء الله. ترجل انت باش تحس براسك مريض. يلا نمشي وصافي. تمرض في ما يكون خوك. خير، ما يكون خير أخويا. حنا كنعطوك الفرشاخه حنا. وراه ديما كتعطينا الفرشاخه، كنمشيو كاع. انت. جينا ودرت لينا. انت كتبغينا نخدموا ونزيدوا قدام من اللي عطينا 100 درهم. شي تشلاقك بحال البراد. صافي صاحبي، حق ربي. خويا انا جاني كل شيء، انت مخدمني معاك هاد الخدمة الناقصة هادي. ترى هذا هو التبزنيز، راه نهار يعطيك ونهار ما يعطيكش، راه كيجيو عندك المشكري، اليوم راه طحنا في المشكري. واش بغيت دير العملية اخوك؟ ترى في اقرب وقت خاصني ندير عملية. وانا نمشيو نقصدو شي محلات كبار ولا شي صاكات ولا نضربو الضرب صحيح، غنبقاو معولين على صحاب الجوانات، راه درنا معاهم لاباس. راه نعاورك اصاحبي، طلع لي الدم اصاحبي حق ربي. دابا شي ها انت جي عطيني شي حاجه، عطيني ما نمشيو ما ندبروا على ريوسنا ديال بصح، منا نمشيو لها دابا، ما نبقاش واقف. كاين واحد المحل. شنو هو؟ واحد المحل ديال البيع والشراء، مولا ملعق ديال بصح. قدروا تجيبوا 7 بريكات. وتنجيبو حتى 12، يلا 18 انا غندور امك على. السلام عليكم بعدا. ما كاين لا سلام لا والو. هو هذا مريض خاصة عملية 7 مليون. ما نبقاش فيك. وانت شي كتشاور ما تدخل صاحبي تعطي صاحبي تعطينا عيادة. تدخل نشق لمك العظام ديالك، هز فلوس خلاص. وانت فين كاينه؟ وانت قلبت انت فين كاينه الفلوس؟ في المجرة. تسكت ولا غنطير لمك. صافي يا لقيت يلا نمشي. خرج برا، تخرج انا نبلع حقلك. غتفاوت تقول شي كلمة والله تنشق امك العظام ديالك. فاش. السلام عليكم. عيات شغل داك الشيء اللي عندك من شغل امك الراس ديالك. ما داك الشيء اللي عندك. اخو مريض خاصة عملية. تريح. اسكت خليه يريح. شوف صافي يلا يلا خلي واش كاين فلوس. تا خوان عطانا فلوس والله حتى فلوس. يلا دور تاخذ خرج سير ولا غنشق امك ديالك. وحق الرب شي شي احسن حاجة من اللي ديتينا عند المحلات اصاحبي ماشي نبيعوا بالطروفه 100 درهم في النهار. شوف اخويا اول مرة كندي بنادم ديالو كنحس براسي مرتاح قبل العمل ديال خوك وحق الله العظيم. وهادشي اللي غاديين فيه اخويا ما كنديرش من الاخر. هي حتى الا ضربنا همزه ديال 7 المليون في النهار ولا ما عرفتش حتى اللي غنبقاو ندو لبنادم رزقو اصاحبي، حتى اللي غنبقاو نشقو في بنادم وندو ليه ديالو اصاحبي ما غنعيقوش حنا. رمضان business اخويا كيجي هو بنادم كيعطيني فلوسو ما كنتش كندي بنادم ديالو حتى اخويا على قبل خوك اصاحبي. كنت كتشكر مع صحابي عايش بخير. ملي كضرب هذاك خونا هذاك الراجل مسكين كيطلع فينا وحنا ديري باك خوك هذاك اصاحبي غتبغي شي واحد تيدير الباك ديالو. ها الله يسمح لينا الله يسمح لينا. قول لي اخويا يا خويا غنقدم راسي اخويا نطلب الله نديرو واحد. السلام عليكم. الزيتون انت مالكم اصاحبي؟ وفيه جا الكرماني خاوي خاصها ما باغاش تغير عليا بلا المقطوع. علاش كندعو طريق 20000 ريال اخويا عيب ما تجوى 1000 ريال. هذا راه غنشق لمو راسو. بحال هادو غيخلوك تشوف هذا. ها انت راه حنا كنقدموا يلا نغيروها من هنا صاحبي راه غنولي قاسم مش واحد. خويا بخير. سلم عليا اخويا سلم عليا. هذا ما غيصح حتى غيمرضنا في صحتنا حنايا. انا حسيت براسي ماشي تلي. خويا باش كتموا هذاك انا شنو هي راه غنجيب لك الفلوس وندير لك العملية وندير المستحيل. ترى داير المستحيل حضرنا لك كلشي توقد معنا وصحتي تاعي. من صغرك كنت كتخسر عليا، من صغرك كنت كتوكل فيا وتقري فيا واي حاجة كنجي عندك ياك. الحمد لله انا دابا نهار طاحتي تلقى اخوك جنبك وراه مشيت اخويا سفرت كريسيت بزنست اي حاجة درتها باش نجيب الفلوس والحمد لله هي وجدتها. وهذا تبزني وهذا الشيء غنجمعهم ونمشي للحبس. غنمشي انا نمشي نقدم راسي. لا لا غترزق ما كانش لك دير. اش كان اللي يدير؟ اش كان اللي يدير؟ مشينا عند محسنين حتى واحد ما عقل علينا، مشينا عند جمعيات ناس كيعطونا الهضرة خاوية. حنا راه ما نضناش وصفرنا ودرنا هادشي. لا حنا ما مشينا لهاد الشيء تتسدوا علينا البيبان. تسدوا علينا البيبان والحمد لله غنمشيو دابا نقدموا ريوسنا غينقصوا لينا راه غيساهلوا معانا. لا عبد الرزاق انا هاك اخويا تمشي للحبس وتخلي دايرة ياكل خلي جولي عندنا تولشي واش الحبس. تقول خليتيها مات اصاحبي وغادي يهرنن طيح لنا في الدين. حتى حنا غادي للحبس وتتهرنن علينا. حتى حنا هادشي درناه على قبلك اصاحبي. ترجل وقف معانا صح وقف معانا. دير لنا محامي حتى ودير لنا شحال. حنا جبنا فلوس امالي يكون راجل اصاحبي. الله يدير لي فيها الخير. الله يدير لكم شي تاويل ديال الخير عبد الرزاق. نوض نوض ترجل سيدي العملية. الله.